عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. وهذه هي الحلقة رقم 964، ونحن لازلنا في كتاب المحمدون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، يعني إهلاك مستمر، وفي حلقات خاصة. وهذه الحلقة الخاصة لرقم 964 عن آخر خليفة عباسي في بغداد، اللي هو الخليفة المستعصم بالله، اللي هو قتله هولاكو لما جه ويعني قضى على الخلافة العباسية في بغداد واحتل بغداد. كانت له قصة جميلة جدا، جميلة جدا طبعا نقولها يعني استهزاء، مع آخر خليفة اللي هو الخليفة المستعصم بالله. العادة بقى ان الناس بتقعد تشتم في هولاكو وتلعن فيه. الذي يستحق اللعن أكثر هو الخليفة المستعصم. ليه بقى؟ الخليفة المستعصم وصفه المؤرخ ابن طباطبة، وكان معاصر له، وكان مستضعف الرأي ضعيف البطش قليل الخبرة بالمملكة مطموعا فيه، وكان زمانه ينقضي في سماع الأغاني والتفرج على المساخر، وكان أصحابه مستولين عليه، وكلهم جهال من أرذل الرعاع أو من أرذل العوام. ده خليفة بقى ضعيف وقليل خبرة، جاهل، وقاعد طول النهار يسمع أغاني ويتفرج على المساخر، وأصحابه من العوام والرعاع هم اللي مسيطرين عليه. قد يقول قائل بقى إن ابن طباطبة كان شيعيا، لكن هراكم بقى فيما يقوله ابن كثير اللي هو كان سني وسني حنبلي. اعترف بالحقيقة، قال الخليفة المستعصم كان محبا لجمع المال، ومن ذلك أنه استحل الوديعة التي استودعها إياه الناصر داود المعظم. يعني الناصر الأيوبي داود راح ادى وديعة للخليفة، فالخليفة كل الوديعة دي، كل الأمان، وكانت قيمتها نحو 100,000 دينار، فاستقبح مثل هذا من الخليفة. يعني ما يصحش خليفة يعني ياكل أمانة حد اداها له. أدى نهم الخليفة بالمال وحرصوا عليه لأن عرض الخلافة للخطر حين اهتدى المغول. ليه؟ لأنه هو عشان خاطر عايز يجمع المال ووفر في المصاريف، قطع عن الجنود أرزاقهم. يعني مش ادى الجنود الرواتب بتاعتهم، وممكن دي تبقى يعني مصيبة كبيرة جدا لو كانت يعني الخليفة عايش في أمان وبلده في أمان ولا تتعرض لعدو خارجي قادم. لكن المصيبة بقى أنه يقطع يعني أرزاق الجنود في وقت يزحف هولاكو نحوه. يعني شيء غريب جدا أنه هو يبخل في الإنفاق على الجنود لغاية الجنود لما يتسولون، وهولاكو جاي بجنوده يهجم عليه. يقول ابن كثير أنه صرف الجنود جيوش ومنع عنهم أرزاقهم حتى كانوا يتسولون على أبواب المساجد وفي الأسواق، وأنشد فيهم الشعراء قصائد يرثون لهم ويحزنون على الإسلام وأهله. الخليفة الذي كان شحيحا بالأموال على الجنود وقت حاجته إليهم، في يقال من الناحية الأخرى يعني أنه كان مسرفا شديد الإسراف في الإنفاق على خدمه وأتباعه من الظلمة الذين أكلوا الناس، اللي هم أتباعه اللي هم أراذل العوام. وهناك الخدام كانوا من الجهلة وأراذل العوام من المماليك. في عصر انحلال الدولة العباسية احتكروا الثروة، بينما عاش العلماء والأشراف يتضورون جوعا. هنشوف بقى أمثلة الناس اللي هم تبع الخليفة والثروات بتاعتهم. واحد اسمه علاء الدين الطيبرسي الظاهري، كان دخله من أملاكه 300,000 دينار، وكانت له دار لم يكن ببغداد مثلها، وحين تزوج دفع صداقا قدره 20,000 دينار، ووهب له الخليفة المستنصر ليلة زفافه 100,000 دينار، وألحقه بأكابر الدولة، ومنحه ضيعة كانت تدر له دخلا يزيد على 200,000 دينار. يعني بالإضافة للأضياع بتاع الضياع التانية. واحد تاني اسمه مجاهد الدويدار، قيل عن أملاكه أنه كانت مما يتعذر ضبطه على الحساب،
وفي ليلة زفافه حصل عبد الخليفة على وغيره على هدايا من الجوهر والذهب ما يزيد على 300 ألف دينار، وكان رجل السنة من مزارعه وأملاك أكثر من نص مليون دينار. وكان بعد كده واحد شيخ الفراشين في قصر الخلافة اسمه عبد الغني بن فاخر. كانت داره تشتمل على عدة حجرات، وفي كل حجرة جارية للنوم وخادمة وخادم. طبعا الخادم ده شافه بقى بيعمل فيه ايه. ثم رتب لكل جارية عملا، فواحدة لطعامي وأخرى لشرابي وأخرى لفراشي وأخرى غسالة وأخرى طباخة. ده كل المملكة بتاعت الايه؟ الفراش. طيب أعظم العلماء في عصر المستنصر كان لا يتقاضى أحدهم أكثر من 12 دينار شهريا، وده المرتب الذي كان يأخذه علماء المستنصرية اللي هي أعظم المعاهد العلمية في العراق في ذلك الوقت. ابن الفوطي وابن الساعي من أشهر مؤرخي هذا العصر، كان كل واحد منهم بياخد مرتب 10 دينار في الشهر. يعني حطهم بقى في مقابل صاحبنا اللي هو عبد الغني بن فاخر اللي هو شيخ الفراشين. الغساني كان مؤرخا معاصرا، وله كتاب اسمه العسرد المسبوك. يصل السلطة العباسية في آخر أيامه ويقول: واهتموا بالإقطاعات والمكاسب، وأهملوا النظر في المصالح الكلية، واشتغلوا بما لا يجوز من الأمور الدنيوية، واشتد ظلم العمال يعني الولاة، واشتغلوا بتحصيل الأموال. وقال كلمة حلوة قوي الغسان، قال لك: والملك قد يدوم مع الكفر ولكن لا يدوم مع الظلم. يا سلام. الخليفة بقى لما دخل هولاكو بغداد ودخل للقصر بتاع الخليفة، وطبعا هولاكو رأى أن يعني قتل الخليفة بالسيف ده شرف ما ينفعش، هو لا يستحق أن يقتل بالسيف. أمر أن يقتل رفسا بالنعال، يعني حطوه في شوال وقعد الجنود المغول يرفسوه ويتدحرج بينهم لغاية لما مات، وده يعني حاجة يستحقها بكل جدارة. الهمداني صاحب كتاب جامع التواريخ وقد كان معاصرا لهذا يقول إن هولاكو بعد أن اقتحم بغداد دخل قصر الخلافة وأشار بإحضار الخليفة المستعصم، فلما جيء به إليه قال له هولاكو متندرا: أنت مضيف ونحن الضيوف، فهيا احضر بنا ما يليق بنا. بقول احنا في بيتك بتتريق عليه، احنا ضيوفك وانت صاحب البيت، شوف لنا بقى يعني هتهدينا بايه. فأحضر الخليفة المستعصم وهو يرتعد من الخوف صناديق المجوهرات والنفائس وحطها قدام هولاكو، فهولاكو ما التفتش إليها ومنحها الحاضرين وقال للخليفة: إن الأموال لا تملكها على وجه الأرض ظاهرة. الفلوس اللي دي فوق الأرض ظاهرة دي معروفة وهي ملك لعبيدنا، لكن اذكر ما تملكه من الدفائن أين هي وأين توجد. أنت شوف لنا أنت مدس إيه يا جدع، أنت يا عسل، شوف أنت مدس إيه تحت. الحاجات اللي بره دي هنديها للعبيد بتوعنا، طلع لنا اللي أنت مخبيه. فاعترف الخليفة بوجود حوض مملوء بالذهب في ساحة القصر، يعني عامل نهر تحت الأرض مليان ذهب مسبوك، فحفروا في الأرض حتى وجدوه، وكان مليئا بسبائك من الذهب الأحمر تزن الواحدة 100 مثقال. هولاكو بقى بص للحاجات دي كلها ونظر للخليفة باحتقار، يعني الخليفة معه كل الأموال دي ويبخل بالإنفاق على جنوده، و يعني بتأثر من حال هذا الخليفة الحقير كتب عنه بقى في منشور يبعثه إلى حاكم دمشق وينذره بالتسليم ويخوفه من مصير الخليفة العباسي ومحارس بغداد، ويقول فيه بكل احتقار عن الخليفة المستعصم: واستحضرنا خليفتها وسألناه عن كلمات فكذب فواقعه الندم واستوجب منا العدم، وكان قد جمع ذخائر نفيسة وكانت نفسه خسيسة
فجمع المال ولم يعبأ بالرجال. طبعا هولاكو كان له ناس كتبة من العرب كانوا بيكتبوا الحاجات دي. الهمداني وهو يروي ذلك اللقاء بين هولاكو والخليفة المستعصم في قصر الخلافة يقول إن هولاكو أمر بإحصاء نساء الخليفة، العد النسان بتوعه، عد النسان بتوعه ليهم 700 زوجة وسرية و1000 خادم. 700 زوجة وسرية يعني محظية و1000 خادم. والخليفة تضرع له قائلا من علي بأهل حرمي اللائي لم تطلع عليهن شمس ولا قمر، يعني لو سمحت اديني نسواني اللي شمس ولا القمر شافوه، يعني حابسه. هناك رد عليه بأن فرق النساء بتوع الخليفة على جنده وقادته بعد أن أمر بقتل الخليفة المستعصم رفسا بالأقدام، لأنه عندهم أحقر من أن يقتل بالسيف كما يقتل الرجال. يقول الهمداني في جامع التواريخ: وقصار القول أن كل ما كان الخلفاء العباسون قد جمعوه خلال 5 قرون وضعه المغول بعضه على بعض فكان جبلا على جبل. يعني كل الذهب اللي جمعه الخلفاء العباسيون من أول أبو العباس وأبو جعفر المنصور والرشيد لغاية لما وصل المتحزن على عينه ده المستعصم، ده كله خده هولاكو، ولا كان جبلا على جبل. و يعني هيحطوا الحاجات دي فين؟ يعني ما فيش فيه خزنة تعملها. تعرفوا الأستاذ هولاكو عمل إيه؟ سهرة كلها في سبائك، وعمل لها قلعة محكمة في أذربيجان. يعني عمل الخزنة عبارة عن قلعة كبيرة محصنة في منطقة أذربيجان. وبكده انتهت حياة هذا الخليفة. احنا دلوقتي بنتكلم على سنة 656 اللي هي سقوط 658 يعني اللي هي سقوط بغداد. والخليفة ده قبلها ب10 سنوات كانت شجرة الدر اللي هي زوجة الصالح أيوب في مصر، يعني هي التي واجهت حملة لويس التاسع وأسرت هي والمماليك بتوعها لويس التاسع، ولم تفرج عنه إلا بعد أن دفع 400,000 قطعة ذهب. هذه السيدة تولت السلطنة بموافقة المماليك، وهنتعرض لها فيما بعد طبعا. فالخليفة العباسي اللي هو نفس الراجل ده الحقير ده بعت يقول لهم إذا مش كده عندكم رجالة قولوا لي وأنا بعت لكم راجل، بل أنتوا يعني لا يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة، أبعت لكم راجل من عندي. شجرة الدر هي التي حمت مصر وحمت المنطقة، وهي التي يعني أسرت لويس التاسع وأبادت جيشه. وصاحبنا ده لم يستطع أن يدافع عن بلده، ولم يستطع أن يدافع، يعني أضاع بلده وأضاع أسرته، لأنه كان بينظر للمرأة كما ينظر إلى النساء التي لم يعني يطلع عليهن شمس ولا قمر، قعدهم في الظلمة تحت، وبتهالوا بقى أن كل النسوان كده. أهلا وسهلا بكم أحبابي، برنامجكم عزيز القرآن في قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.